تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا غنوجدوا مع بعضياتنا اسهل مريقة ممكن انك توجديها والذ مريقة باللحم. تقدري انك تقدميها لضيوفك وتقدري انك تقدميها لوليداتك ولعائلتك. ان شاء الله غتشوفيها معايا في هذا الفيديو هذا، فما عليك الا انك تتبعيه ولو تكوني مبتدئة. مريقة سهلة ولكن المذاق ولا اروع. نبداو ان شاء الله بالمكونات. كيف عندي تقريبا 2 كيلو ديال اللحم، مهم ماشي اوبليجي تكون اللحم كثيره ولا قليله، ليسونسيال هو الطريقه ديال المريقه. عندي بصله كبيره اولا 2 بصلات كبار مقطعين مربعات، نص حامضه مصيره، وعندي ربطه ديال القزبور. بالنسبه للتوابل عندي معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال القرفه، ومعلقه صغيره ديال الخرقوم بلدي، و دويمه ديال الزعفران. هادو هما المكونات في القزبور حبوب. معلقه صغيره ديال القزبور حبوب. كيف ما كتشوفوا هنايا تنوريكم القطع ديال اللحم. غتلاحظوني انا ما حاطاش الزيت. بالنسبه للزيت البنات، انا لان اللحم يعني ميدمه فيها الشحمه، فاللي عند هاد اللحم ناشفه غدير زويته ديك 4 كاس ولا نص كاس ديال الزيت. مي انايا اللحم فيها الشحمه تبارك الله كيف ما كتشوفوا، فما غنديرش الزيت، غنخليها طيب غير في داك الزيت اللي غتطلق ليا ديك الشحمه. هنا التوابل غنعاودهم معكم. درت معلقه صغيره ديال السكنجبير، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال الخرقوم بلدي، دويمه ديال الزعفران، معلقه صغيره ديال القرفه، ومعلقه صغيره ديال القزبور حبوب مدقوق. ضفت البصله على اللحم وضفت هاد التوابل اللي قلت لكم. غادي ناخد هذاك نص حامضه وغناخد غير اللب ديالها، هو اللي غادي نضيفو على اللحم صافي. هذا هو التجهيز ديال المريقه ديالنا. قد ما هي بسيطه البنات، ما نقدش نقول لكم قداش جات بنينه، جات معلكه، جات محمره. اصلا ملي كتكون كطيب على عافيه مهيله، ملي كتكون كطيب كتشمي واحد الرائحه سبيسيال اللي دخل كيسحب لي واش كطيبي اللحم ديال العراسات. ولكن هي راه غير مريقه عاديه اللي تقدري انك ديري غير طرف اللحم، ماشي اوبليجي يكونوا هذوك الطرفه كلهم. انا هنايا فيديو يعني شيء خاص، كاين الافراد ديال العائله كتار. اما الا كنا مثلا في الايام العاديه او لا في عيد اضحى نقدروا نديروها، او في ايام عاديه تقدري انك ديري غير طريف ديال اللحم وديري نفس الطريقه. وغنقول لكم هذاك الطريف ديال اللحم شنو ممكن انك تضيفي ليه في الاخير ان شاء الله من نوصلوا الاخير ديال الفيديو. كيف ما شفتوا القطع ديال اللحم تنتبلهم بديك البصله وبديك العطريه. عندي تما الربيطه ديال القزبور حتى هي غادي نضيفها على ديك اللحم، وغنكملوا ان شاء الله الطريقه. غادي ناخذوا آلة ديال الضغط، غادي نوضعوا دوك القطع ديال اللحم غنستفوهم في ديك الآلة ديال الضغط ديالنا او الكوكوت، وغادي نوضعوا ديك الربيطه ديال القزبور اللي كاينه عندنا. وان شاء الله غنكملوا الطريقه ديال اللحم. سهله بسيطه ما فيها لا تعقيدات لا حتى شي حاجه. انا تنهضر بزاف وتنشرح بزاف باش البنات المبتدئات يعرفوا كيفاش انهم يوجدوها. فانتم كيف ما شفتوا ضفت هذيك الربيطه ديال القزبور، وغنضيف هذيك البصله من الفوق صافي. وهنا غنكون انتهيت في التحضير ديال هاد المريقه هذه. غادي نهزو ان شاء الله الكوكوط ديالنا وغنديوها تشحر. نديروا العافيه اللي هي متوسطه، ما تكونش مجهده بزاف ما تكونش خفيفه، حتى نحسوا بالمريقه ديالنا انها تشحرات. نتوما غتشوفوا في الفيديو الجاي المريقه بني البصله دبلات واللحم تشحرات. كيف ما كتشوفوا قابطه في يديا كاس ديال العنبه ديال الماء هو اللي ضفت، ما غنزيد عليه حتى شي حاجه. كاس ديال العنبه ديال الماء هو اللي ضفت.
معروفة إذا درنا الماء قليل العافية اش كنديروا ليها كنقصوها. اذا مادامني انني درت كاس ديال العنبه ديال الماء، غادي نسد على الكوكوت وغادي نخلي ديك المريقه طيب على العافيه مهيله. راه والله القسم ماشي العافيه مجهده اللي كطيب الماكله وكتجيبها بنينه، راه العافيه مهيله. وديك الماء لا كان قليل ما تيكونش الماء كتير راه تتكون الماكله ألذ ما يكون. هانتوما منين حليتها لقيت فيها المرقه، شفتوا ليدام اللي كاين، ليدام اللي تلقات ليا ديك اللحم يعني ديك الطروفه ديال اللحم الشحمه تلقات ليا ليدام في المرقه، اذا ما محتاجاش انني نزيد الزيت. هنايا كنعس البرقوق وغادي نرافقها مع الفريت. قلت لكم في البدايه ديال لا فيديو الا بغيت انني ندير غير طريف ديال اللحم، نقدر انني ندير هذاك الطريف ديال اللحم وغادي نطيب اللحمه بالطريقه عاديه غير داك الطريف، وفي الاخر حتى طيب ديك اللحمه ونحمروها شي شويه، غادي نضيفوا عليها الزيتون احمر ونديروا عليها الفريت، وها حنا وجدنا مريقه بنينه. ولو ما كتصدقلكش المرقه غير ديروا البنات هاد الطريقه هذه، والله القسم الا غادي يعني غادي تنجح معكم بشهاده ديال الناس اللي قلت لهم الطريقه وجربوها. فهنايا غادي نخليها على عافيه مهيله، ما حدها كتختر، ما حد ديك اللحمه كتحمر. وهانتوما غتلاحظوا الفرق ما بين هاد لا فيديو ولا فيديو الجاي، تتبدا اللحمه شتو اللون ديالها كيتغير وتتبدا تتعلك، ما حدها تتعلك، ما حدها تتحمر، ما حد ديك المريقه كتزيد تتختار ليا. هنا غادي نقدمها معكم باش تشوفوا ديك اللحمه يعني كيفاش جات. اول حاجه كيف ما شفتوا غنزول هذيك الربيطه ديال القزبور صافي، تلقات البنه ديالها غادي نزولوها وغادي نبدا نهز هذيك اللحمه ونحطها في الطبسيل. فهنا قلت لكم الا درنا غير طريف ديال اللحم ممكن اننا نديرو الزيتون احمر مع الفريت، وها حنا وجدناها مع شليضه مع اي حاجه بسيطه تكون مرافقه للطبق. المهم هو الحاجه تكون بنينه، ما تيهمش تكون كتيره ولا قليله، راه بعض الاحيان الحاجه تتكون بسيطه في التحضير ديالها والبنه ديالها كتكون رائعه. فنتمنى ان البنات المبتدئات ولا سواء من غير المبتدئات اللي جربها يقول لي يعني التعليق يحكم بصدق شنو الرأي ديالو في هاد الطريقه ديال اللحم. هنايا انا كيف ما قلت لكم رافقتها بالبرقوق، غادي نستف البرقوق بطريقه عاديه وغادي نزينها بالزنجلان. هذا هو الشكل ديال اللحمه ديالنا من بعد ما وجدناها، كتجي معلكه ومحمره. هانتوما ما درناهاش في الفرن وجاتنا محمره، جاتنا معلكه مريقه. غتصدق لك ولو تكوني يعني المريقه ما كتنجحش لك فتبعي غير هاد الطريقه هذه. رافقتها كيف ما شفتوا مع الفريت وشويه ديال الدلاح الديسير والبطبوط المغربي اولا الخبز المغربي العادي. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم يعجبكم. شكرا لكم من القلب على التشجيع وعلى التعاليق الطيبه اللي كتخليو ليا. كنتمنى القناه ان شاء الله انها توصل لواحد المستوى اكثر ما هو عليه. شكرا لكم بزاف بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم باذن الله.